Bonjour, mes chers élèves, les élèves du deuxième année secondaire, la deuxième langue étrangère, la langue française. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الثانوي، اللغة الأجنبية الثانية، اللغة الفرنسية، أهلا ومرحبا بكم على منصة البث المباشر لوزارة التربية والتعليم. Aujourd'hui, on va continuer notre unité 4. إن شاء الله النهاردة هنكمل الوحدة الرابعة avec leçon 2 بالدرس الثاني بتاعنا. وطبعا ما ننساش ان اليونيتي بتاعتنا اسمها لو كلوب دي ديكوراتور، يعني جماعه مصممين الديكور. On commence maintenant notre leçon et toujours par les objectifs de notre unité. ودايما بنبدا بالاهداف اللي المفروض هنطلع منها من الوحده بتاعتنا. Dans cette unité, je vais nommer les pièces de la maison، يعني هعرف اسماء غرف المنزل. Parler des activités quotidiennes، نتكلم عن الأنشطة اليومية، وطبعا الجزئين دول احنا أخدناهم في الدرس الأول. Décrire ma chambre، النهاردة بقى إن شاء الله هنتعلم إزاي أوصف الغرفة بتاعتي. Décrire ma chambre، أصف غرفتي. Comparer et dire ce que je préfère، أقارن وأقول الحاجات اللي بفضلها، ودي برضو إن شاء الله هناخدها النهاردة. exprimer une action récente، نعبر عن حدث في الماضي الحديث ان شاء الله dans la leçon 3. demander de faire ou non quelque chose، اطلب او بعمل شيء او عدم عمل شيء. on commence notre leçon. comparer dire ce qu'on préfère، طبعا الleçon بتاعنا اسمه comparer يعني نقارن، dire ce qu'on préfère ونقول اللي احنا بنفضله. Dans cette leçon, on va voir les meubles de notre chambre. هنتعلم ايه الاساس اللي موجود في الغرفة بتاعتي. اول مبل عندي، اول اساس عندي ليتاجير. ليتاجير يعني الرف. ليتاجير. ليتاجير est un cadeau de mes grands-parents. نفتكر كده الديالوج بتاع اليونيتي كان فيه الجملة دي، الرف هدية من اجدادي. يبقى L'étagère يعني الرف، les étagères الأرفف. Et c'est un nom féminin، وكلمة étagère كلمة مؤنث. L'étagère. L'armoire. L'armoire يعني الدولاب. L'armoire. L'armoire est à côté du lit، يعني الدولاب بجانب السرير. وطبعا à côté du نفتكر كده c'est une préposition، ده حرف جر احنا اخدناه طبعا في الترم الاولاني، فطبعا محتاجينه كمان معانا النهارده او في لوسون 2 pour décrire la chambre عشان نوصف الغرفه. L'armoire est à côté du lit، يعني الدولاب بجانب السرير. وكلمه ارموار c'est un nom féminin، كلمه مؤنث. يبقى انا كده عندي ايتاجير وارموار، ce sont deux mots féminin singulier، كلمتين مؤنث. Dans ma chambre il y a un bureau. Un bureau يعني ايه bureau؟ يعني مكتب. Un bureau، وطبعا كلمة bureau c'est un nom masculin singulier. Un bureau، في غرفتي يوجد مكتب. C'est une table de chevet. وان تابل دو شوفيه مقصود بيه الكومود، الكومودينو او الترابيزه الصغيره اللي بتبقى بجانب السرير. سيت اون تابل دو شوفيه، وطبعا الارتيكل اللي امام الكلمه بيعرفني ان كانت ماسكولين ولا فيمينا. سيت ان نون فيمينا، اون تابل دو شوفيه. يبقى انا كده ليتاجير الرف، لارموار الدولاب، ان بيورو مكتب، اون تابل دو شوفيه. Sous mon lit il y a un tiroir، يعني تحت السرير يوجد un tiroir. يعني ايه tiroir؟ درج. un tiroir. Mon lit est grand، سريري كبير. un lit. un lit. يبقى انا عندي un tiroir درج، un lit سرير. C'est un range CD. C'est un range CD. يعني إيه range CD؟ يعني حافظة السيديهات. C'est un range CD. Il y a une chaise devant le bureau. Une chaise. Oui, chaise يعني كرسي. Une chaise.
devant le bureau, طبعا devant c'est une préposition حرف جر معناه أمام، devant le bureau أمام المكتب. Les rideaux sont rouges. Les rideaux sont rouges. ورideau طبعا واضح إنهم الستائر. وكلمة rideau masculin. C'est un nom masculin. كلمة rideau في الأصل كلمة مذكر. Le réveil est sur la table de chevet. Le réveil est sur la table de chevet. يعني المنبه على الكومود على الكومودينو. Le réveil. Réveil يعني إيه؟ يعني منبه. J'ai une corbeille à papier dans ma chambre. J'ai une corbeille à papier dans ma chambre. وطبعا une corbeille à papier c'est un nom féminin ومقصود بيها الباسكت بتاع المناديل، يعني الباسكت اللي بيبقى في أوضة النوم. Une corbeille à papier. La lampe est sur le bureau. La lampe. La lampe يعني مقصود بيها بتبقى معنى اللمبة وبتبقى معنى الأباجورة. La lampe est sur le bureau يعني اللمبة على المكتب. Il y a un tableau très beau. Un tableau. طبعا احنا متعودين ان كلمة تابلو معناها سبورة، لكن احنا في الدرس بتاعنا النهاردة كلمة تابلو معناها لوحة. Un tableau. Il y a un tableau très beau يعني يوجد لوحة جميلة جدا. وكلمة تابلو أو التابلو والريفاي المنبه والكورباي أبابيي سلة الورق، كل دول أنا بستخدمهم pour décorer la chambre عشان نزين الأوضة. Le tableau, la corbeille à papier et le réveil, المنبه. Sur le mur, je mets une affiche. Sur le mur, je mets une affiche. Sur le mur, على الحائط. Une affiche, البوسترات بقى اللي بتتحط اللي انتوا طبعا كشباب بتحطوها في الاوض بتاعتكم، البوسترات بتاعت الفنانين، بتاعت الافلام، بتاعت الرياضه، فطبعا اسمها une affiche، ملصق. Sur le mur, je mets une affiche. وطبعا c'est pour décorer la chambre عشان نزين الغرفه. ننتقل دلوقتي للجرامر. Le comparatif. Le comparatif يعني ايه comparatif؟ comparatif يعني مقارنه. وانا في المقارنه طبعا بقارن بين شخصين، بين شيئين، بين حيوانات، يبقى دايما المقارنه بتبقى بين كل ما يحيطنا، يعني اي حاجه بتبقى حوالينا بستخدم ممكن استخدم فيها الكومباريزون المقارنه. طب النهارده بقى هنقارن ايه؟ Regardons ensemble. شوف مع بعض. Rami est plus grand que son frère. Rami est plus grand que son frère. طبعا وعامله لكم entre parenthèse plus يعني زائد. معنى كده ايه؟ ان plus معناها اكثر. يبقى رامي اكبر من اخوه، وطبعا grand بتمشي طبعا حسب الطول، يعني ممكن اقول اطول من اخوه. يبقى هنا استخدمت بلو والادجكتيف الصفه وبعدين ك، يبقى اول اداه مقارنه عندي كانت بلو ك يعني اكثر من. رامي بلو جران ك سون فرير يعني رامي اكبر من اخوه. لا روب اي اوسي شير ك لو كوستوم و انتر بارانتيز il y a égal. يعني ايه ايجال؟ يعني يساوي. يبقى اوسي معناها ان الاثنين زي بعض. La robe est aussi chère que le costume يعني الفستان غالي زي البدلة. يبقى شير معناها غالي و aussi يعني أيضا أو يساوي. يبقى plus que أكثر من، aussi que يساوي. Le film est moins intéressant que ce film يعني الفيلم ده أقل تسلية أو تشويقا من الفيلم التاني. يبقى موا معناها أقل. إيه اللي لاحظناه بقى من التروا فراز دول؟ في حاجة مهمة جدا لازم نخلي بالنا منها. طبعا أول حاجة أدوات المقارنة بتاعتي بلو كو، أوسي كو، موان كو. وقلنا بلو كو يعني أكثر من، أوسي كو يعني يساوي، موان كو يعني أقل. طيب إيه الحاجة التانية اللي هنلاحظها؟
ان انا ما بين ادوات المقارنه بنضع الادجكتيف، يعني الادجكتيف الصفه مكانها فين بين بلو وكو، بين اوسي وكو، وبين موان وكو، زي ما احنا شايفين في الفراز الاولى جران جت ما بين بلو وكو، بلو جران كو، اوسي اوسي شير كو، شير جت بين اوسي وكو، moins intéressant que intéressant get بين moins و que. دي حاجة تانية. الحاجة التالتة بقى المهمة جدا ايه؟ انا الادجكتيف اللي بختاره هل انا بختاره ماسكولان ولا فيمينان ولا بلوريال؟ يعني انا بختاره على اساس ايه؟ دايما الادجكتيف اللي بيكون ما بين ادوات المقارنة بيبقى selon le sujet de la phrase، بتبقى على حسب فاعل الجملة. par exemple si je commence la phrase par un nom masculin singulier، يعني لو بدأت الجملة بمذكر مفرد يبقى الادجكتيف doit être masculin singulier، الصفة لازم تكون مذكر مفرد. comme par exemple la première phrase Rami est plus grand que son frère، grand استخدمتها masculin عشان ابتديت الجملة برامي. la deuxième phrase La robe est aussi chère que le costume. يعني الفستان غالي زي الكوستيم. Chère c'est un adjectif féminin singulier، صفة مؤنث مفرد، عشان أنا ابتديت الفراز بتاعتي ب sujet féminin singulier، ابتديته ابتدي الفراز بفاعل مؤنث مفرد. صفا يبقى دايما نخلي بالنا إن الأدجكتيف اللي ما بيبقى بين أدوات المقارنة دايما بختاره selon le sujet de la phrase، على حسب فاعل الجملة. سافا؟ دوزيام رجل جراماتيكال، تاني قاعدة جرامير فيرب بريفير. هتقولوا لي يا مدام احنا خدناه قبل كده، اه طبعا فيرب بريفيري طبعا ده سيتان دي فيرب دي كو دي جو، واحد من افعال الميول، سيتان فيرب دي برومي جروب، وفعل من المجموعة الأولى. طب احنا بنستخدم فيرب بريفيري هنا ليه؟ عشان اقول انا بحب ايه، جيكسبريم ما بريفيرانس، بعبر عن تفضيلي الحاجات اللي بفضلها. سافا، وطبعا سيتان فيرب دي برومي جروب، فطبعا بنحذف الاو ار اون اجوت لي تيرمينيزون، بنشيل الاو ار وبنزود او بنضيف النهايات. جو بريفير لي شيان، جو بريفير لي شيان، طبعا حذفنا الاو ار واضفنا الاو. Tu préfères cette armoire. Tu préfères cette armoire. طبعا الفيرب مع tu لازم الترمينيزون بتاعته تكون es. Tu préfères cette armoire، يعني انت تفضل هذا الدولاب. وطبعا armoire féminin singulier كلمة مؤنث مفرد، فاستخدمنا set avec double t. Elle préfère la robe rouge. Elle préfère la robe rouge. يعني هي تفضل الفستان الأحمر. prefer طبعا سترمين par un e، بتنتهي بحرف ال e. elle prefer la robe rouge و سترمين par un e. nous préférons allons au stade، يعني نحن نفضل الذهاب إلى الاستاد. préférons سترمين par o n s، بتنتهي ب o n s parce que le pronom sujet nous، لأن الفاعل عندي nous. Vous préférez quelle matière؟ Vous préférez quelle matière؟ يعني انتوا بتفضلوا اي مادة؟ préférez se termine par EZ parce que le sujet، le pronom sujet c'est vous. ضمير الفاعل vous. Il avec S je préfère jouer au foot. يعني هم بيفضلوا لعب الفوت. وطبعا préfère se termine par ENT عشان ال pronom sujet il avec S. طبعا انا عارفه ان الدرس بسيط جدا هنا، بس طبعا لازم نستخدمه لان احنا بعد كده هنعبر عن احنا ليه بنفضل الشيء ده او الحاجه ديت. سافا؟ Je préfère les chats parce qu'ils sont plus sympas que les chiens. انا هنا بقول انا بفضل القطط، وبقول السبب اللي بيخليني افضل القطط. يعني أنا عندي دو رجل جراماتيكال هنا، قاعدتين جرامير هنا، الأولى إن أنا أستخدم فيرب بريفيري، جو بريفير لي شا. الرجل الثانية إن أنا استخدمت لا كومباريزون، المقارنة. طب أنا بفضل القطط ليه؟ باسكو سون، لأنهم، باسكو يعني لأن، وباسكو لازم نفتكر مع بعض إن لازم تيجي بعديها فراز، يعني إيه فراز؟ يعني
sujet ou verbe, فاعل ou فعل. فهنا بقول je préfère les chats parce qu'ils sont plus sympas que les chiens لأنهم ألطف أو أظرف من الكلاب. واستخدمت هنا la comparaison عشان يعني pour expliquer ما بريفيرونس عشان اشرح التفضيل بتاعي جاي على اساس ايه. سافا؟ نشوف الفراز الثانيه. Je préfère les chats. Ils sont plus sympas que les chiens. Et quelle est la différence entre les deux phrases؟ ايه الفرق ما بين الجملتين؟ La différence ان انا في الفراز الثانيه ما استخدمتش بارسكو. يبقى انا عشان برضو اشرح البريفيرنس بتاعي اشرح التفضيل بتاعي ممكن ما استخدمش بارسك وبارسك معناها لان. يبقى الفراز الثانيه معناها ايه؟ Je préfère les chats انا بفضل القطط. Ils sont plus sympas que les chiens هم افضل من او الطف او اظرف من الكلاب. سافا؟ يبقى انا هنا بستخدم فيرب بريفيري يفضل سيت ان فيرب دي برومي جروب استخدمت بارسك معناها لان واستخدمت لا كومباريزون المقارنه بلو كو اكثر من وطبعا الادجكتيف جه في النص بلو سامبا كو استخدمت سامبا بين ادوات المقارنه. في الفراز الثانيه ما استخدمتش بارسكو ما استخدمتش كلمه لان لكن ادتني نفس المعنى. سافا؟ اكزرسيس شوازي لو بون جروب وشوازي لا بون ريبونس. L'armoire هنا بقى هنلاقي يعني جرامير اسئله الجرامير شامله اليونيتي لي دو يونيتي. L'armoire où tu notes mes. L'armoire يعني الدولاب. où tu point mes انا محتاج هنا استخدم برونوم بيرسونيل ضمير شخصي. والبرونوم اللي انا هستخدمه هنا بيعود على مين؟ على كلمه ارموار. يبقى انا لازم اعرف لو جونر دو مو نوع الكلمه. وكلمة أرموار إحنا لسه قايلين سي تان نون فيمينا كلمة مؤنث. يبقى مين البرونوم بيرسونيل اللي هنستخدمه هنا؟ الابوستروف لا لو لي. لا طبعا كلمة أرموار فيمينا يبقى البرونوم بيرسونيل لا. الأرموار أو تو لامي يعني الدولاب أين وضعته أو أين تضعه. يبقى لا هنا بتعود على كلمة أرموار. لا دوزيام فراز Les étagères sont plus points que le tiroir. عايزة أقول الأرفف يعني أجمل من الأدراج الدرج. طب أنا محتاج هنا وطبعا ده سؤال بيجي دايما محتاج هنا أستخدم أدجكتيف. طب أنا الأدجكتيف اللي أنا هستخدمه هل هو جولي فيمينان بلوريال ولا جولي ماسكولان سنجولير ولا جولي ماسكولان بلوريال ولا جولي فيمينان سنجولي. لا هنا انا بتكلم عن الايتاجير فلازم نكون عارفين نوع الكلمه. كلمه ايتاجير فيمينان بلوريال طب هتهمني في ايه؟ احنا قلنا ان انا في الكومباريزون في المقارنه بنستخدم دايما الادجكتيف سولون لو سوجي بستخدم الصفه حسب الفاعل. وانا هنا السوجي بتاعي فيمينان بلوريال يبقى هنستخدم ايه؟ L'adjectif féminin pluriel, joli, qui se termine par ES. Les étagères sont plus jolies que le tiroir, يعني أجمل من الدرج, ou l'adjectif حسب الفاعل, مؤنث جمع. Ça va? On passe au numéro 3. Les chiens sont point intelligents que les hamsters. عايز أقول الكلاب بيكون يعني عايز استخدم مقارنه بقى فيها كلمه ذكاء من الهامستر والهامستر طبعا الفار الابيض الصغير. فهقول ايه ادوات المقارنه؟ موا اوسي بلو تري. فهل الكلاب اقل ذكاء من الهامستر متساويين في الذكاء ولا اكثر ذكاء من الهامستر؟ طبعا للشيان مالهم سون بلو انتيليجون كو لي هامستر يعني اكثر ذكاء من الهامستر. On passe au numéro 4. Mes parents point la marche à pied. أنا محتاج هنا أستخدم la conjugaison du verbe préféré, تصريف verb préféré avec le sujet مع الفاعل اللي هو مين؟ Mes parents. طيب يبقى لازم نرجع mes parents لإيه؟
لازم اعرف البرونون بيرسونيل بتاعه، الضمير الشخصي بتاعه. مي بارون جو، انا، في ناس هتعتبرها جو لان انا حاطط لي الادجكتيف بوسيسيف مي، ودي غلطه بنقع فيها كلنا. مش معنى ان الما والما والمي محطوطين امام الكلمه يبقى انا كده جو. مي بارون يعني ابائي او والدي، اللي هم مين؟ il avec s. يبقى الكونجوجيزون افيك لو برونون سوجي il avec s هيكون بريفير كي سو تيرمين بار او ان تي، بريفير اللي بينتهي بالاو ان تي. يبقى نركز تاني ان لو السوجي مبدوء بادجكتيف بوسيسيف مام مامي يبقى كده مش معناه جو، لا انا بقول لك ده عائلتي او ابائي، يبقى هم يعني il avec s. سافا. نمرو 5، رانامي ديريدو. انا عايز استخدم ادجكتيف دو كولور، يعني رنا تضع ستائر بلو روز فيرت جريز. طبعا كلهم سو ترمين بار او اس، كلهم بينتهوا بالاو اس. طيب انا كده محتاج اعرف لو جور دو مو، نوع الكلمه. كلمه ريدو طبعا هي بلوريال، طب هل هي بلوريال ماسكولان ولا فيمينان؟ لا، ريدو بلوريال ماسكولان. طب انا هنا ما عنديش ولا ادجكتيف ينفع بلوريال ماسكولان، لا في مين؟ روز. طب ليه روز تنفع؟ لان روز اصلا سو ترمين بار او، يعني كلمه روز اصلا بتنتهي بحرف الاو، يبقى هي بتبقى ماسكولان وفيمينان، يعني تمشي ماسكولان وتمشي فيمينان، واضفنا لها الاس عشان تكون بلوريال. رانا مي دي ريدو روز، يعني رانا تضع ستائر وردي. نيميرو 6، لو صالون اي ادروات بوان ما شامبر. عايز اقول الصالون مكانه على يمين غرفتي. طبعا هنا البريبوزيسيون اللي عندي، طبعا كان معانا في الترم الاولاني فلازم نخلي بالنا منه، ادروات على يمين. كلمه ادروات بقى هستخدم معاها ايه؟ طبعا دو ودو لا ودي ودو الابوستروف ودو. طب هنا شامبر فيمينان، ففي ناس هتروح مختاره دو لا. لا نركز، انا ما ينفعش اقول دو لا ما شامبر، ما ينفعش خالص، يبقى كده دو لا ما تنفعش. طب انا هستخدم ايه هنا؟ الدو. طب ليه استخدمني الدو؟ عشان لو الكلمه قبلها ادجكتيف بوسيسيف او ادجكتيف ديمونستراتيف، لو الكلمه امامها صفه ملكيه او صفه اشاره، صفه ملكيه اللي هي ماما مي تانتا تي سونسا سي، او صفه اشاره اللي هي سو ست ست سي اللي اخذناهم في يونيتي 3، على طول بستخدم الدو. دو ما شامبر، لو سالون اي ادروات دو ما شامبر، يعني على يمين غرفتي. لكن لو الما ما كانتش موجوده كنا هنستخدم دو لا، الاختيار الاول. سافا. نيميرو 7، جي ريفاي دون ما شامبر. عايزه اقول عندي منبه في غرفتي. طب كلمه ريفاي هل هو ماسكولان يعني استخدم الان، في ميناء استخدم الان، دو ولا دو؟ طبعا دو ودو ما ينفعوش. دو كنت استخدمها لو الفراز نيجاتيف، سافا، ودو مش هتنفع مع كلمه ريفاي الا لو كان في بريبوزيسيون، لو كان في حرف جر. فضل عندي الان والان، والان والان بتعتمد على اني اعرف نوع الكلمه. كلمه ريفاي سي ان نون ماسكولين سينجوليي، كلمه مذكر مفرد. alors je dois choisir la réponse A. j'ai un réveil dans ma chambre، يعني عندي منبه في غرفتي. tu vas choisir point meuble، la phrase numéro 8. انا محتاج هنا اختار un mot interrogatif، اداه استفهام. طب يا مدام كل ادوات الاستفهام هنا كل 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 كل. ايوه، ليه بقى؟ لان كل معناها ما او اي، وكل بنستخدمها selon le genre et le nombre du mot، بستخدمها حسب نوع وعدد الكلمه. يعني ايه عدد الكلمه؟ ان كانت singulier يعني مفرد او بلوريال. يبقى الاول طبعا كل الريبونس الاولاني دي للماسكولين singulier، الريبونس الثاني للفيمينان singulier، الريبونس الثالث للماسكولين بلوريال، والرابع للفيمينان بلوريال. يبقى انا كده طبعا هنكنسل مين؟ هنكنسل اول اختيارين. ليه؟ عشان انا عندي النا هنا بلوريال،
يبقى انا هختار يا اما ماسكولين يا اما فيمينين، وطبعا ده سولون لو جور دو مو حسب نوع الكلمه. وكلمه مبل معناها اساس، اي سي ان نو ماسكولين، يبقى انا هنا هقول ايه؟ tu vas choisir quel meuble، يعني سوف تختار اي اساس. سافا، واستخدمنا كل ماسكولين بلوريال عشان كلمه مبل ماسكولين بلوريال. On passe aux situations. نروح بقى للسيتياسيون. Choisis la bonne réponse. هنختار الإجابة الصحيحة. وطبعا ما ننساش إننا السيتياسيون on doit choisir deux réponses correctes. نختار إجابتين صحيحتين. والحاجة التانية وكل مرة هنفضل نقولها إن أنا لازم أركز. كي كومونس لو بارول، يعني مين اللي بيبدأ الكلام؟ كي ترمين، ومين اللي بينهي؟ Ton ami te demande، صاحبك بيسألك، ce que tu as dans ta chambre، qu'est-ce que tu dis؟ يبقى اللي بيسأل ton ami، مين؟ qui va répondre أو qui va parler؟ c'est moi qui va parler، أنا اللي هتكلم، يعني هو بيسألني وأنا هرد. طب بيسألني على إيه؟ ce que tu as dans ta chambre، يعني الذي لديك في غرفتك، يعني عندك إيه في أوضتك؟ سافا؟ فهقول هنا ما chambre est super، il y a un lit et une armoire. Je partage la chambre avec mon frère. وبارتاج يعني يشارك. معنى الفراز إن أنا بشارك الغرفة مع أخي، يعني أنا هو قاعدين في أوضة واحدة. نيميرو 4، j'ai un bureau et une chaise. Ma chambre est à côté du salon. يعني غرفتي بجانب الصالون. يبقى أنا هو، نرجع تاني بقى للسؤال، بيسألني إيه اللي موجود في الشامبر بتاعتي؟ فهقول il y a un lit et une armoire، يعني يوجد سرير ودولاب. La deuxième réponse، j'ai un bureau et une chaise، يعني عندي مكتب وكرسي. Ça va؟ Tu demandes à ton ami ce qu'il y a dans le salon. Qu'est-ce qu'il dit؟ برضو انت بتسأل صاحبك ce qu'il y a، يعني الذي يوجد. Dans le salon، في الصالون. Il dit، عايز تسأل الصالون موجود فيه ايه؟ هيقول لك deux fauteuils، un lit، une garde-robe، une table de chevet، un canapé et une télévision. طبعا الصالون هيبقى فيه deux fauteuils. يعني ايه فوتيل؟ فوتيل يعني كرسي بالمسند، اللي هو الكرسي بتاع الصالون او الكرسي بتاع الانتري. deux fauteuils. طب ايه الريبونس التاني؟ un canapé et une télévision، في كنبه وتلفزيون. لكن طبعا الصالون ما ينفعش يكون فيه سرير، ما ينفعش يكون فيه حافظه للملابس، وما ينفعش يكون فيه كوموند. سافا؟ اون باس او نيميرو 3. Tu exprimes tes préférences. Qu'est-ce que tu dis؟ يعني انت بتعبر عن تفضيلك، الحاجات اللي انت بتفضلها. Qu'est-ce que tu dis؟ وطبعا عايزه الفت نظركم لحاجه، ان مش شرط عشان اعبر عن الحاجات اللي انا بفضلها ان انا استخدم فيرب بريفيري بس، لا، ممكن استخدم اي فيرب من الفيرب ديجو، فيرب امي ادوري كده، ما هو امي يحب وادوري يعشق، هما بيساووا في المعنى فيرب بريفيري. سافا؟ فهل هنا هقول جو ديتست للتاش ميناجير، يعني انا بكره المهام المنزليه. لا ليكتور سي سا باسيون، القراءه باسيون يعني هوايه. جو مي لاف ا 8 بنهض في الثامنة. جيم بوكو لا مارش ابي، بحب قوي المشي. لو سينما سي ما باسيون. طيب هنا بقى الريبونس بتاعي هيكون ايه؟ انا بتكلم عن الحاجات اللي بفضلها، يبقى هقول جيم بوكو لا مارش ابي، يعني بحب قوي المشي. طب لا دوزيام ريبونس، في ناس هتقول لي بي، هي تنفع بس فيها غلطه صغيره جدا، ان انا هنا في الفراز نيميرو بي بقول لا ليكتور سي سا باسيون، بتكلم ان القراءه هوايه مين؟ هوايته. السا هنا ادجكتيف بوسيسيف لضمير غائب، لحد مش موجود، يعني للقيل وللقل، وانا بجاوب بالنيابه عن نفسي، انا بجاوب لنفسي، يبقى سي سا باسيون يعني هوايته، فهنا ما تنفعش. عشان كده بقول لازم ما نستعجلش ونقرا الريبونس كلهم ونتريث في الاختيار، يعني نخلي بالنا في الاختيار بتاعنا. يبقى لا دوزيام ريبونس كونفينابل، الاختيار الثاني المناسب،
le cinéma c'est ما passion ما دي صفة ملكية بتاعت جو يعني حاجة بتاعتي أنا فبقول السينما هوايتي أو شغفي سافا on passe au numéro 4 tu indiques le lieu de l'armoire dans ta chambre qu'est-ce que tu dis tu indiques يعني إيه tu indiques يعني أنت بتوضح le lieu de l'armoire يعني مكان الدولاب dans ta chambre في غرفتك tu dis هتقول إيه بقى Les vêtements sont dans l'armoire. Elle est devant le bureau. J'achète une nouvelle armoire. Elle est à côté du lit. L'armoire est en bois. يعني الأرموار من الخشب. طيب مبدئيا أنا مش عايزاكم تبقوا حافظين إن أنا لازم تكون كلمة أرموار موجودة في الريبونس. لا مش لازم تبقى موجودة. سافا أنا ممكن أستبدلها ببرونون بيرسونيل بضمير شخصي سوجي برونون بيرسونيل سوجي. ضمير فاعل فانا لازم ارموار دي سيت ان نون فيمينان سينجولييه كلمه مؤنث مفرد يعني انا ممكن اقول ايه الي دوفون لو بيرو ال هنا عايده على كلمه ارموار بما ان كلمه ارموار فيمينان يبقى السوجي بتاعي هيبقى ال الي دوفون لو بيرو يعني بيكون امام المكتب الي اكوتي دو لي بيكون بجانب السرير فدايما دايما نخلي بالنا مش لازم الكلمة تكون في الفراز ممكن نستبدلها بضمير سافا نيميرو 5 tu compares les chiens au hamster qu'est-ce que tu dis انت بتقارن ما بين الكلاب والهامستر هتقول ايه je préfère les chiens لا كده je exprime mes préférences انا بعبر عن تفضيلي les chiens sont plus intelligents que les hamsters j'aime les chiens et les hamsters Je n'aime pas les hamsters. Les hamsters sont moins intelligents que les chiens. طيب طبعا انا بدل بعمل comparison comparer يبقى لازم يكون عندي ادوات المقارنه اللي هي plus que, aussi que, moins que. يبقى la première phrase convenable ou la première réponse convenable c'est numéro B. Les chiens sont plus intelligents que les hamsters يعني الكلاب اذكى من الهامستر. طب la deuxième réponse numéro E les hamsters c'est moins intelligent que les chiens وهنا هقف شوية في الفراز دي في ناس هتقول لي les hamsters masculin pluriel كلمة مذكر جمع يبقى intelligent لازم يكون آخرها S طبعا لازم يكون آخرها S بس أنا عندي هنا في الفراز C C apostrophe E S T وأنا في وجود C بستخدم دايما الأدجكتيف masculin singulier يعني لما تكون C موجودة هستخدم الصفة المذكر المفرد حتى لو الفراز commence par un féminin أو commence par pluriel على طول الأدجكتيف بتبقى masculin singulier دايما الصفة بتبقى مذكر مفرد في وجود السي ça va? On passe à la production écrite نروح بقى للجزء المقالي Répond à ce mail par deux phrases complètes. هنجاوب على الايميل بجملتين كاملين. وطبعا نفتكر دايما النصيحه اللي بقولها ان انا لازم اقرا لي دو كيستيون لازم اقراهم ما اجاوبش سؤال سؤال لوحده او اقرا سؤال سؤال لوحده صح بقى سالو تو ادور لو ديكار يعني انت بتعشق الديكار وهنا دي جمله انترودكتيف يعني جمله افتتاحيه او جمله مقدمه كده للمل صح انا ببتدي اجاوب على الاسئله تو ادور لو ديكار Comment est ta chambre؟ ونفتكر هنا comment ايه كان سؤال عن ايه؟ عن الوصف انا كده بوصف بسأل عن وصف الغرفة. Comment est ta chambre؟ يعني كيف تكون غرفتك؟ Et quelle est sa décoration؟ وما هي الديكور؟ وما هو الديكور بتاعها؟ يعني انت بتزينها بايه؟ او بتعمل ديكور بتاعها ازاي؟ A plus. طب on va répondre maintenant. Salut. Ma chambre est grande et rangée يعني غرفتي كبيرة ومرتبة ممكن أجاوب بأدجكتيف واحد بس يعني ممكن أجاوب بصفة واحدة بس يعني أقول ma chambre est grande أو ma chambre est rangée ça va يبقى ma chambre est grande et rangée غرفتي كبيرة ومرتبة et c'est la réponse de la première question وده الإجابة بتاعت السؤال الأول طب la deuxième question quelle est sa décoration et la décoration بتاع الأوضة يعني Comment tu décores ta chambre? كيف تزين غرفتك؟ هقول Dans ma chambre, في غرفتي, il y a un tapis
سجادة et des rideaux ستاير. طبعا انا بور فير لا ديكوراسيون دو ما شامبر، عشان اعمل ديكوراسيون لاوضتي ممكن احط تابي سجادة، ريدو ستاير، الريفاي منبه، ان تابلو لوحة، اون افيش بوستر، اون لامب اباجوره، كورباي ابابيي سلة الورق. كل دول انا بستخدمهم بور ديكوري لا شامبر، عشان نزين الاوضه. وطبعا حضراتكم ليكوا حرية الاختيار الكلمة اللي بتريحكوا أو الحاجة اللي انتوا حافظينها. سافا؟ يبقى كاليسا ديكوراسيون il y a un tapis et des rideaux. On passe à la deuxième partie de la production écrite. نروح بقى للجزء الثاني من المقالي. Écrit de 15 à 20 mots. هنكتب من 15 ل 20 كلمة. Utilise les éléments donnés. هنستخدم العناصر اللي هو مديها لي. Meuble. أثاث، ديكوراسيون اللي هو الديكور. يعني أنا وأنا بكتب لازم أقول، مش لازم أستخدم كلمة مبل ومش لازم أستخدم كلمة ديكوراسيون، بس المبل اللي هو الأثاث اللي هو مثلا اللي السرير، البيرو، المكتب، لاشيز الكرسي، لارموار الدولاب، وديكوراسيون إن أنا أستخدم أي حاجة من اللي أنا بعمل بيها ديكور للشامبر. طبعا ديكري تاع شامبر. Ma chambre est grande et propre. طبعا دي جملة مقدمة، يعني غرفتي كبيرة ونظيفة. Le bureau est sous la fenêtre. المكتب مكانه فين؟ تحت الشباك. Et à côté du lit. وبيكون بجانب السرير. يبقى أنا استخدمت كده le bureau المكتب و le lit السرير. Ce sont des meubles. دول الأساس اللي أنا استخدمتهم. يبقى المكتب بيكون تحت الشباك وبجانب السرير. جي اون بوتيت ارموار، يعني عندي دولاب صغير، برضو ده مبل. يبقى انا كده كلمه مبل استخدمتها في الحاجات اللي بتعبر عن الاساس. إليا ان تابي روج، يوجد سجاده حمراء. اي دي ريدو بلان، وستائر بيضاء. طب الديكوراسيون كلمه تابي وكلمه ريدو. جو مي اون لامب سور لا تابل دو شوفي، انا بحط لمبه او اباجوره على الكومود. اللامب دي برضو من الديكوراسيون. ما شامبر اي بيان رانجي، غرفتي مرتبه جدا. سافا؟ يبقى انا كده لو عدينا الكلمات هنلاقيها اكتر من 20 كلمه، واستخدمت المبل، كلمه مبل، ايه المبل ده اللي هو البيرو واللي والارموار والطابل دو شوفي، اربع حاجات من المبل. طب واستخدمت الديكوراسيون لما استخدمت ايه؟ استخدمت كلمه تابي وكلمه ريدو وكلمه لامب. سافا؟ هنقراها مره كمان. اون فالو لير اون اوتر فوا. ما شامبر اي جراند اي بروبر، غرفتي كبيره ونظيفه. لو بيرو اي سو لا فينيتر اي اكوتي دو لي، المكتب بيكون تحت الشباك وبجانب السرير. جي اون بوتيت ارموار، عندي دولاب صغير. Il y a un tapis rouge, يوجد سجادة حمراء. Et des rideaux blancs, وستائر بيضاء. Je mets une lampe sur la table de chevet, أضع أباجورة أو لمبة على الكمود. Ma chambre est bien rangée, غرفتي مرتبة جيدا. Ça va؟ وبكده on a terminé la deuxième leçon. خلصنا الدرس التاني بتاعنا. إن شاء الله على بروشان اون فا تيرميني نوتر بروجرام، هنخلص المنهج بتاعنا افيك لا لوسون نيميرو 3 بالدرس الثالث. ميرسي اي على بروشان ان شاء الله. كانت معكم مدام سحر سيد على منصة البث المباشر لوزارة التربية والتعليم. ميرسي اي اوروفوار.